خويا، عندنا سؤالنا نهار اليوم راح يكون على la CAN Côte d'Ivoire. واش رايك في المجموعة اللي طاحت معها الجزائر؟ انغولا، بوركينا فاسو وموريتانيا. واش راح نقول لك اختي، حنا رانا تاكلين ان شاء الله على l'équipe هادي، parce que انا نشوفوا فيها باللي عاودت récupér ات في هادو les matchs الاخرين، راهم ربحوا هادو les matchs وان شاء الله فيها خير. وحنا بالماضي كما يقولوا انا قلنا صراحة كما يقولوا هضرنا من قبل وهضرت هكذا من قبل في الصحافة وقلت لهم باللي بالماضي عطوا له فرصه. الخسارة مليحه، الخسارة هي اللي احنا ننجحوا بها ان شاء الله. وهو كما يقولوا c'est très bon entraîneur، وان شاء الله ربي يوفقه وان شاء الله نديروا un bon résultat في هذه الدورية ونت qualifi او. انت كمناصر للمنتخب الجزائري، موالف تتنقل خارج الجزائر وتشجعها؟ لا لا، non، jamais خرجت من الجزائر شجع الجزائر، ولكن هنا وين تلعب الجزائر نروح. من les matchs كاع كامل تاع الجزائر نروح، عندنا بالي ما رحتش. هذه المرة ان شاء الله راك معول باش تروح تساندهم وتشجعهم في ال Côte d'Ivoire؟ في ال Côte d'Ivoire نروح ال Côte d'Ivoire، ما نروحش Côte d'Ivoire. وعلاش؟ ما نروحش لانه انا انسان خدام، الخدمة ديالي ما تسمحليش باش نروح. لو كانت تصح لك فرصة باش تروح؟ علاش ما نروحش؟ يا مريض انت باينة هادي، نروح وندير الولو ونديرو مريض. وش بيك؟ l'équipe nationale نحبوها حنا، كي تخسر ما نرقدوش. انا في رمضان هذيك ضربه تاع Côte d'Ivoire، malgré ربحنا، ضربت 3 ايام هذيك تاع كنا نلعبوا في la Coupe d'Afrique مع Côte d'Ivoire، ضربه تاع رمضان هذيك. انا كي شفت هذاك الماتش l'appétit coup ات لي 3 ايام، malgré égalisينا وربحنا الماتش. شنو الضربة جاتني، نعم. بالنسبة للنجمه الثالثه، واش رايك حول التوقعات؟ est-ce que راح نتوجوا؟ شوفي، انا نتوقع كل شيء. بالماضي انسان كما يقولوا انسان رياضي و entraîneur شباب هكذا، وان شاء الله هذه l'équipe يعاود يزيد يطورها مليح، لانه هذا الخطر راهو جاي باش يدي نتيجه، وان شاء الله ربي يوفقه، لانه هو كما يقولوا انسان خدام، انسان واقف على l'équipe nationale. وشفنا les entraîneurs اللي من قبل وانا شفنا résultat ديالو باللي نجح كي خلاوه يخدم وكدا ومنا نجح بالماضي. بالماضي تاع نجاح، ورانا معاك بالماضي من الاخر، وتحيا بالماضي. سؤال اخير، توجهوا bon رسالة اخيرة تقولها للمسؤولي كره القدم باش يديروا تسهيلات للانصار الجزائرية باش يروحوا ال Côte d'Ivoire ويشجعوا المنتخب. هذه ان شاء الله، ان شاء الله كما يقولوا، انا واش راح نقول لكم، اللي تقدروا ديروا لنا عفسه هكذا كيما الضربة تاع مصر بلا كارت وجوز يا Côte d'Ivoire normal ولا لا؟ لا، ديروا لنا بلا كارت وخلونا تشوفوا l'Algérie complet في Côte d'Ivoire.